السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم عندي. يا لاله مرحبا بكم عندي من كوزينتي من قلب داري. جيت نشارك معكم الخيرات، ما شاء الله تبارك الله، خيرات انابيلا، داكشي ديال الفريع كما كنقولوا. وعاد هادشي غير شوية من بزاف، لانني انا شحال من حاجة كانت عندي مدوبله وبعتها. الحاجة اللي عندي زايدة في الدار اولا déjà الحاجة كنلعب عليها جوج المرات كنبيعها، كنستافد من فلوسها. بانيني عندنا يا لاله الجائزة الكبرى air fryer، عندنا هنا سخانه الماء، hachoir جوج الكيسان زاجو inox، ترموسات، ثلاثة ديال البلاطويات، ثلاثة البلاطويات خديتهم مرة واحدة. هنا الطراب ديال la crème، هنا لالا المقله deux faces. اييه لعبت عليها في واحد العرض ولعبت على جوج كودات، جاتني مقلة كحلة ومقله هذاك اللون. المقله الكحله déjà بعتها وخرجت معاها الطراب حتى هو بعتهم بجوج في نفس الشهر. هنا لالا عندنا خمسة ديال الكاسرونات، يلاه توصلت بهم غير البارح. هنا عصارة ديال الليمون، هنايا عندنا مقراج، هنا براد، هنا خلاص هذوك الماس هذيك ديال الحلوى، الترموسه بثلاثة ديال الكويسات ديال الخروج هكا ولا الوليدات هكا ولا هكا زوينة اللي خدام هكا يحتاجها. هنا زلايف ترحيبيين غزالين فنين صغيورين برجيلاتهم انتكين. هنا لالا الكويسات ما شاء الله تبارك الله، هذاك الشيء رائع. شكرا بزاف مدام فوزيه الترباوي، وشكرا للاخت غزلان اللي كضرب معانا تماره. والحمد لله هاد الشركة ما شفنا منها غير خير، عمرنا كوزينتنا وعمرنا دارنا الحمد لله منها. وكيف قلت لكم البنات هاد الشيء شوية من بزاف الكادويات، راه شحال من حاجة نسيت على انني بيعاها وما طاحتش ليا في البال. دابا حد الساعة اللي تذكرت انني بايعه مقلة deux faces، بايعه طراب، بايعه براد. حاليا هادشي اللي انا مذكره. المهم راه تبارك الله ما شاء الله، راه كتعمري كوزينتك وتعمري جيبك وتعمري دارك الحمد لله. خاص غير الانسان يخدم، خاص الانسان يتوكل على الله، خاص الانسان يدير مجهود. راه ما يمكنش انا غادا نعاس وغنتسنى الكادويات والسلعه تنزل عليا من السما وال client من السما. ضروري هادشي كامل اللي كتشوفوه راه النتيجة ديال واحد التعب، الثمرة ديال واحد التعب ديال شهور كما كنقولوا. الحمد لله ومن كتشوفيهم عمرين لك كوزينتك ودارك الحمد لله، والله كتحسي بواحد الفرحة ما شاء الله. عقبالكم تنتوما البنات، ديروا لينا تنتوما ان شاء الله واحد الفيديو، علاش لا، ونشوفوا فيه معناتكم. يلا مع السلامة الاخوات.